السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أخت، فاعل جمعوي أو سياسي أو ماذا؟ فاعل جمعوي. من أي مدينة، أي قرية، أي مدينة القريس مريس. مريس؟ جئت لتشاركي في هذه الوقفة إيه. من أجل ماذا؟ بغينا التوضيح لحقاش حنا كنتلقاو مشاكل كبيره في النقل من احفير للمدينه ديال السعيديه ولا المريس. عندنا مشاكل ديال اللي يقراو، عندهم مشكل باش يتوصلوا باش يجيو يقراو. عندنا مشاكل كبيره ديال النقل. كتوجدوش النقل؟ ما عندناش النقل. الا بغى الطاكسي يدخلني انا فين كنسكن خصني نعطيه 20 درهم. هذاك النقل المزدوج ما كيخدمش؟ لا، النقل المزدوج ما كيدخلش، عنده لانين وحده الا دا التلميذ كيدير له 25,000 20,000 في الشهر. اللي عنده زوج واللي عنده 3 ديال التلاميذ شحال قدهم غادي يضطر يخرجوا من القرايه ويجلسوا في الدار. أصحاب الطاكسيات الكبرى ما كتجدي؟ اصحاب الطاكسيات غادي يديوك ولكن غادي يحطوك في واحد المسافه بعيده على الدار، وإلا دخلوك للدار خاصك تعطيه 20 درهم. نعم. إذا الأخت، أشنو هي جئتم لتساندوا إخوانكم في هذه الوقفة؟ المطلب ديالكم هو إحداث حافلة، وسيلة نقل ما بين أحفير المعاناه اللي كنعانيوها حنا. إذا آخر كلمة يمكن تقوليها للإخوة وللمشاهد الذي سيشاهد هذا الفيديو؟ نتمنى من الله ان هاد الطوبيس يكون، لان ما حنا اللي كنعانيو، حنا اللي بعد اللي كنعانيو من وسائل النقل. اي حاجه بغيناها خاصنا نعانيو باش نوصلوا للاحفير ولا باش يوصلوا للناس اللي يقراو، ولا خصك دير شي حاجه خاصك تعاني. وباش تنقل من المريس للاحفير ب 20 درهم هادشي راه ما يمكنش، ماشي شي حاجه اللي محققه. أشكرك الأخت المناضلة والتي أنت معروفة على الساحة النضالية، جئت من المريس لحضور هذه الوقفة. أشكرك على سعة صدرك وتقبلك لهذه الأسئلة. شكرا. معك الصحفي المتطوع محمد ماحي، كاميرا محمد ماحي، وتعليق واستجواب محمد ماحي. أشكرك. العفو، العفو، مرحبا. شكرا.